يمشي راه عيان. قارين على النافيغاج حياتنا كامل tournage. يا لا يا لا يا لا. هذا شاقي وهذا زحفان، هذا خاين وهذا هربان، داخلها غير كريدي ونصاب و phénomène، عقلية bricolage وعيان وال sabotage. يا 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 يا. احشم اخويا، بلاصة رانا نقعدو فيها. شنو دخلك خويا، راك تعس فيا؟ مانيش نعس فيك خويا، بصح ماشي كيما هاك صاحبي. اقعد فيها وحدك، دير لها رود وديها. هاني رايح كاع، اقعد فيها وحدك. لا ديما تروح ان شاء الله. وجهي واخويا اعطيني واحدة sans gaz خويا. ها راه وين الفريغو، وجبد واحدة لروحك، و déjà راه عندها قرعه من قبل ما رجعتهاش تاع ال vide. علاه راني ناكل ال vide خويا انا. ما قلناش تاكل ال vide، بصح رجعها رانا نتحاسبوا عليها. راني غير هنا عند الباب نشربها ونجيبها لك. هاك خلص. حقا سقساني عليك مول الحانوت الساعة على جال الكريدي. إيه سيني زوج دورو يبعث لي اليوم. يا حق سبحان الله. أوي زيد باش نخرج ماما. شتي وصيتك يا بنتي، قلت لك ما تزيديش تخرجي تلعبي برا، ما تزيديش قعدي في الدار. خلاص حنونه صبري، انا حنعيط لباباك. الو واه، هذا وين جاتني رجلها كاع راهي مجروحة تسيل بالدم. إيه قلت لك شحال من خاطره ما تطقيش تلعب برا. هاني جاي هاني جاي. واش كاين غير الخير؟ يودي الطفلة ضربتها الزجاجة وهم عيطوا لي الدار. ان شاء الله سلامات. الناس نكس في الزجاج برا وخلاص، تقول ما كاينش la poubelle. قولها لروحك انت اللي تقيس الزجاج برا. السلام عليكم خويا. وعليكم السلام. كون غير تديني للدار urgent، راه عندي مرض خويا. ما كاش مشكل، بلا دراهم ونوصلوك. يرحم والديك. ما تخممش ما تخممش، ما يكون غير الخير ان شاء الله. ما تخممش، دروك نوصلوا. ودي الطفلة ضربتها الزوجة وخلعوني في الدار وراهم عيطوا. ما تخممش خويا، ما يكون غير الخير ان شاء الله. خويا كش ما تسحق ولا رانا هنا نوصلك ولا بدون احراج حبيبي. بارك الله فيك. وفيك بارك. خويا اسمح لي راني مخسر معك. مازال ما تفكرها؟ معليش خويا، المسامح كريم، ما كاش مشكل. وقتنا ولا بتشوف كل شيء راه عيان.